بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد نكملو في البارتي 2 من الفيديو تاعنا اللي هو البرانسيب دانتربريتاسيون تاع لو سيجي من لا فورماسيون تاعنا سمينا لو سيجي الجيريان بالدارجة ولا بالعربية من قناة تيسير الرحمن الرحيم على اليوتيوب. بون بعد ما كنا هنا دوكا نكملو بعد ما عرفنا التسمية وكتا نقولو غران ار غران ار و ار مينيسكيل ولا بوتي ار المهم حسب لي زون. دوكا جينا هنا pour la dépolarisation de la septime interventriculaire on aura donc un onde K, petit k en dérivation gauche et un onde R en dérivation droite. هنا وين هضرنا على la propagation de l'influx. هاي واش نسجلو سوا في V1 سوا في V6. في V6 مادام راهو عكس تسمى الاتجاه تاع التيار الكهربائي تاعنا كي يلحق لو سيبتيم انترفونتريكولار راهو يكون عكس لو في 6 تاعنا لو فيكتور تاعنا في في 6 رانا نسجلو ديفليكسيون نيجاتيف وفي الفي 1 رانا نسجلو ديفليكسيون بوزيتيف. هذا مكان رانا عرفنا في الفيديو تاع لو ديريفاسيون على واش تسجلو كيفاه نسجلو في المود دونجستريمون. عرفنا الفيديو تاع المود دونجستريمون الا نسجلو ديفليكسيون نيجاتيف بوزيتيف نعاودوش نشرحوها باش نربحو الوقت. Bon, on a vu que puis les deux ventricules sont dépolarisés. Ici, le ventricule gauche, qui est le plus important en taille. Le ventricule gauche راهو أكثر من le ventricule droit. تسمى الكتلة العضلية في الفنتريكل gauche أكبر من الكتلة العضلية في الفنتريكل droit. تسمى الشواذ اللي في الفنتريكل gauche أكبر من الشواذ اللي في الفنتريكل droit. تسمى الطاقة الكهربائية في الفنتريكل gauche أكبر من الطاقة الكهربائية في الفنتريكل droit. ومنه كيكون عندنا activité électrique في القلب تسمى تكون راهي très important في le ventricule gauche que le ventricule droit qui est le plus important en taille. Et donc l'axe global de dépolarisation de cœur est en bas et à gauche. هنا نذكرو يهضرنا على l'axe تسمى l'axe في l'axe de cœur في l'état normal راهو يكون dirigé en bas نحو الأسفل et à gauche تسمى نحو الأسفل ورايح للغوش. هذا لاكس جلوبال تاع لو كور في ليطا نورمال. رانا درنا ان شاء الله فيديو من بعد لو كومبلكس كي راس راح نهضرو على لاكس دو كور ونزيدو نفصلو فيه اكثر وكيف نحسبوه اكسيتيرا اكسيتيرا. Enregistrement donc une dérivation gauche, une grande R et donne des dérivations droite, un grand onde S. هنا قلنا واش رانا نسجلو في ديريفاسيون gauche و droite. مثلا جبنا مثال هنا لو V6 et de V1. عندنا لو V6 جبنا ديفليكسيون بوزيتيف اللي هي سميناها غران ار. عماك راهي كبيرة مسميناهاش بوتي ار. كون كانت صغيرة سميناها غران ار. علاش جبنا ديفليكسيون بوزيتيف؟ عماك الطاقة الكهربائية الاتجاه تاعها راهو طالع راهو رايح للفيكتور تاع V6 تسمى نفس الاتجاه. علاش جبنا ديفليكسيون؟ بالنسبة ل V1 رانا سجلنا ديفليكسيون نيجاتيف هبط غران اس. علاه عماك اتجاه الطاقة الكهربائية راهو طالع تسمى راهو يبتعد عن لو في 1. نكملو هنا واش يقولك لو dernier endroit de cœur a été dépolarisé et l'infundibulum pulmonaire. تسمى هذا آخر حاجة في القلب تاعنا راح دير ديبولاريزاسيون واسمها infundibule pulmonaire اللي هي لا بارتي او دو لا فونتريكول دروا. لا بارتي او دو لا فونتريكول دروا هنا هذه آخر حاجة راح تصرالها ديبولاريزاسيون تسمى الطاقة الكهربائية تكون تما. واش قالنا en dérivation gauche on enregistrement un petite onde négative appelée l'onde S. في dérivation gauche تاعنا اللي هي V6 مثلا سجلنا un onde S لي ديفليكسيون نيجاتيف سميناها غران اس راهي كبيرة. وقالك في dérivation droite on enregistrement un petit onde positif que un quasiment jamais sur le CG. دوك نشوفو سجلنا في الفي 1 اللي هو عبارة عن ديريفاسيون دروا. هاهو الفي 1 تاعنا بعد ما قلنا هنا دوكا راح نسجلو آخر حاجة في القلب راح تصراها ديبولاريزاسيون تسمى الطاقة الكهربائية هي هذا لا بارتي او تاع لو فونتريكول دروا اللي هي واسمها نوليو هنا واسمها لانفيديبيل بيلمونال اللي هي البارتي او دو لا فونتريكول دروا. سجلنا ان اوند اس في الفي 6 اللي هي عبارة عن ديفليكسيون نيجاتيف. وسجلنا في الفي 1 ان اوند ار كبيرة ان اوند ار
الكبيرة الصغيرة اللي هي اسمها البريم. هنا واش قالنا في اسمها؟ قالنا في التعريف سجلنا في V1 le dérivation droit un enregistrement un petit onde positive que l'on ne voit quasiment jamais sur le CJ. هذا هي. نكملو هنا عطانا ملاحظة برك. قالك à ce moment le cycle cardiaque les oreilles et les ventricules sont dépolarisés mais pour que une nouvelle dépolarisation réapparaît. تما ديما تعاود هذه لا cycle cardiaque تعاود أي 60 مرة في الدقيقة. il faut que le cœur se repolarise. قالنا هنا ما هضرناش على حاجة اللي هي la repolarisation des oreilles. قالك n'est pas visible في le CJ. علاه de surface et ce déroulement pendant l'intervalle piqué. هي نورمالمون تصرا كي نسجلو الانترفال تاعنا لو بيكي بصح ما تبان عن بالك في الانترفال بيكي كاين الجهد تاع لو فونتريكول دروا ايغوش راهو كبير على لا ريبولاريزاسيون تاع لي زوغاي عليها ما نسجلوهمش نسجلو غير الكبيره. كمل. بون هنا كي نكملو هضرنا على لاكس الكتريك غلوبال. قالك دو ديبولاريزاسيون دي فونتريكول سوسيتي اون با اي ا غوش. من بعد ان شاء الله ندرت فيديو تاع لاكس نشرحو فيه واش معناتها اون با اي اون غوش. هي نورمالمون تما اللي فاهمين كي تحسب لاكس الكتريك تاع القلب ديما تلقاه في الحالة الطبيعية راهو ديريجي اون با اي ا غوش تسمى راهو هابط للأسفل الجهة اليسرى. l'axe de repolarisation devient donc être inversé en haut et à droite. تسمى هنا الأول l'axe électrique global تاع la dépolarisation راهو en bas et à gauche la direction تاعو. وكاين l'axe تاع la repolarisation أو عكس la dépolarisation راهو يجي inverse تسمى يجي en haut الآخر راهو en bas بعدا à droite والآخر راهو à gauche تسمى العكس. l'axe de cœur في la dépolarisation راهو يجي inversé على l'axe de cœur qui fait la repolarisation. Toutefois, la repolarisation correspondant au moment un cycle cardiaque où le cœur se remplit le son diastole, la pression due à le son dans les ventricules va inverser de l'axe de la repolarisation qui va être identifié, c'est-à-dire la positive dans toutes les dérivations. دوكا هنايا هضرنا على لون دو تي. لون دو تي واش معناتها؟ لون دو تي وقتها تونجيسترا كي يصرا لو سون تاعنا يروح دون لي فونتريكول فا انفيرسي لاكس دو لي بروبازاسيون كي دونك اذا ما تهمناش حنا كون نعرفوها بطريقه اخرى. لون دو تي واش معناتها؟ تما هنا هضرنا على لا فيزيوباثولوجي لا فيزيولوجي هنا ما تهمناش لا فيزيو في الفيديوهات تاعنا. هاي ما كاينه لا ريبولاريزاسيون دي فونتريكول ترادوي لون دو تي. هذه هي لون دو تي بس عليها واش كان يشرح لنا لا فيزيوباثولوجي لا فيزيولوجي. نكملو. قالك nous avons donc décrit un cycle cardiaque complet qui est composé l'on de P, le segment PR, le complexe qui reste, l'intervalle ST et l'on T. Le schéma هاي عندنا هذه هي لا سيكل كاردياك سجلناها ودوكا راه نتعلمو واش هما. عندنا لون دو بي الانترفال بيير الكومبلكس كي راس الانترفال كيتي. كاين فرق بين لو سيغمون انا ما هضرناش عليهم بعدا نهضروا عليهم. كاين لو سيغمون يكون ديما ايزو الكتريك في فرد فاز يكون ايزو الكتريك بس كي يكون انترفال شوف كيما هنا بي ار عندها طلعه بعدا يولي ايزو الكتريك تما هذا اسمه انترفال. وكون نهضروا غير على هذا نسميوه هنا الانترفال فيه فرد فاز اللي هي ايزو الكتريك بصح كي يكون فيه دو فاز سواء اللي يولي يكون ايزو الكتريك من بعد تكون اوند بوزيتيف اسمه الانترفال كيتي. نكملو هنا عطانا لي فالور نورمال لي سيز انترفال. مثلا لون دو بي هذه لون دو بي لازم يكون 0.12 سيكوند. عندنا لو كومبلكس كي راس من 0.12 0.2. عندنا لو كومبلكس كي راس 0.2 سيكوند سيتادير دو بوتي كاري. عندنا لو كيتي الانترفال كيتي راهو 0.3 اكسيترا. هادو لي فالور نورمال بعدا كنقراو لو سي جي تسمى كي ما يكونوش من لي فالور نورمال يكونوا سوا كبار. مثلا لون دو بي تكون كبير على 0.2 ولا تكون قليله
نعرفو لانومالي تاعنا، كل شاك انومالي عندنا من بعد نديرو في التفصيل كل اوند ولا مثلا راح نديرو فيديو تاعها نتعرفو على لي باثولوجي. بون بقا نكملو عنوان اسمو دي تيرمينولوجي إلكترو كارديوغرافي. مي بصح الفيديو تاعنا راهو هاكا 10 دقائق، نكملو ان شاء الله في البارتي 3. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان أي سؤال ولا حطوه في التعليقات وراني نجاوبكم، وإذا كان أي خطأ فأرجو المعذرة وصحوا لي في التعليقات. وإذا كان ما عندك أي سؤال ولا زيد شوف في التعليقات إذا كان أي سؤال ولا ما جاوبتش حاولوا تعاونوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.